بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد كبرات أحواتنا حتين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لومي حنتي كابتن فتوات زخنا عباداتات نبرب سبحانه وتعالى بزعبا ودو تكبراو زخنا كنرئينا كم تفلت عباداتات مالاولو تكبراولو قالاولو ازيا ودو ازيا حنتي كابتن قدم كونت ناي صلاتيا صلاه بدي طهراوين تقبالنت يبلون بزعبا ناي ودو دماني آية قرآن اب سورة المائدة رب سبحانه وتعالى نتن كلن كفلتات ناي اكالاتنا نحصبن دماني بزعبو املكيتو كمزي يبل يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين رب سبحانه وتعالى أبزا آيازئا أتن كحتصبا دلون كفلتات كلن يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة أي إذا أردتم الصلاة انتدى أنا بالصلاة تسيكم لكم فاغسلوا وجوهكم وأيديكم يلو حجي ودو كنقبرن كلنا نزا أب قرآن تتقيسا زلا بمول أن زكاة الدماني بتقباراوي كنرئينا مالتيو مو إذا ودو أزيئا بقبو انتدى فتسيمكايا كمو دماني ذكر جيركاوين انتدى دمدمكايا إلا فتحت له أبواب الجنة زبل حديث أب رواية مسلمة لنا مالتيو إذا عبادة زي أفتوت زخونت سيدنا عثمان صحابة تأكيبهم كله كمزي آيالهم بتكبراوي أرئمهم كمو دمانيك لكع كمتا رسول صلى الله عليه وسلم زقبروا ودو كمو يلو دمان نبانا بزحو ولله الحمد ودو كجمرن كلخا بسم الله الكا تجمرو كمو دماني قنبو إدكا أتصبقكا سلست جزي تحاصبو مالتيو سلست جزي إدكا مسحاصبكا بدحريو أفكان أفنجخان دماني أفكان دا غوصكا ماي توصو بفنجخاوين ماي نسحابكا دماني تزريو مالتيو ودو كتقبرن كلخا كمتي سنة أب حديثنا رسول صلى الله عليه وسلم وين بتيحنا زلو حانتي أب عمكو ناي ماي وسيدكا أفكان أفنجخان بحادة جزي بهتا حانتي ماي دوسدكا نا أفكان أفنجخان بزبو غيركا تزريو مالتيو بدحريو ገጽካ تحصب مالتيو ገጽካ ካብላ علي ጸጉሪ ዝበቕለሉ ክሳብ ኣብዚ መንከስካ ማለትዩ ከምኡ ድማኒ ካብ ጎኒ እዝንኻ ክሳብ ካልኣይ ጎኒ እዝንኻ ዘሎ ድማኒ ኣጸቢቕካ ተሓጽቦ ማለትዩ ውዱ ክትገብርን ከለኻ ወይ ሰለስተ ግዜ ክትገብር ትኽእል ኢኻ ወይ ሓደ ግዜ ወይ ድማኒ ከክልተ ግዜ እቲ መብዛሕቱ النبي صلى الله عليه وسلم ዝገብርዎ ዝነበሩ ሰለስተ ግዜ እዩ ማለትዩ سلازم بقار جتكا خمس جيركا بدن بمسحاتبكا دماني ناب لكع كمتا ترتيب أب قرآن تذكيرا زلا انتاي تكبر مالتيو يمانا إدكا دمان تحتسب يمانا إدكا تحتسبن كلخا طراح كاب لعلي قنبو إدكا زي كون انتاي داني كاب أصابعتخا جميركا كساب بركي إدكا دولو بمولو صبو جيركا سلستك زيد ماني تحتسبو مالتيو بيماناي كوم جيركا مسحاتبكا كوم دماني ጸጋማ ኢድካዊን ሰለስተ ግዜ ከም ጌርካ ተሓጽቦ ማለትዩ ብድሕሪኡ ኢድካ ማይ ኣተርክስ ኣቢልካ ርእስኻ ሓደ ግዜ ትደርዞ ምስ ከምኡ ድማኒ እዝንኻ ማለትዩ እዝንኻ ውሽጣውን ግዳማውን ዘሎ ኣጸቢቕካ ድማኒ ትደርዞ ማለትዩ ርእስኻ ከምኡ ድማኒ እዝንኻ ሓደ ግዜ ኢኻ ማለት ትደርዞ كمو دماني ماي نئذنخاوين حدشاي تقبرلوني خان تايراني بتا نرأسخا ددرسكا بأغير كادماني نئذنخاوين تدرزو مالتيو بدحريو اقرخا تحتصب مالتيو يماني اقرخا كتحتصبن كلخا تتنقق كان كل خبتصح كم زلو كمو دماني أمونغوناي أصابعتنا اقرخا زلوون نزي دماني اندا فحفحكا صبو غيركا تزريو مالتيو كساب عنكاريت كازلو ازي بمولو أصبئكا تزريو مالتيو يمانا إقرخا مسوداكا كوم دماني ጸጋማ إقرخا لكا كمتا زقبرنايا ناي يمانا إقرنا دماني لكا كم آوين ጸጋማ إقرخا بدن بگيركا تحاصبو مالتيو ازي مسمالاكا
بدحريو ودو كام سوداك حنت ذكر الله أب رواية مسلم الله كم دماني أبستفعل عليه أحاديث الله عباي زخونة ذكريا كلمة توحيد مالتيو انتي تبل أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين تبل بزي تاودو تدمدم مالتيو ونسأل الله عز وجل بمنه وكرمه أن يوفقنا لما يحبه ويرضاه وصلى الله وسلم على نبينا محمد